ضحية ديال هاد العصابة هادي، هاد السماسره اللي باعوني ب 3000 دولار لتركي، وهموني بالزواج، وهموني انني غادي نعيش واحد الحياة اللي هي سعيده، وانني غادي نكمل الدراسة ديالي هنا ونشتغل. ضحية ديال هاد العصابة هادي، هاد السماسره اللي باعوني ب 3000 دولار لتركي، وهموني بالزواج، وهموني انني غادي نعيش واحد الحياة اللي هي سعيده، وانني غادي نكمل الدراسة ديالي هنا ونشتغل، في حين انني جيت لقيت كل شيء كذوب. وانا كناشد السلطات يساعدوني. انا هاد السيدة هادي راني شاكيه بها في كي المغرب. وقع لك؟ كنتي كتقراي بخير وعلى خير، شديتي الاجازة ديالك، شنو كانت الامنية ديالك؟ كان الامنية ديالي نكون استاذه جامعيه. هذه الامنية هي ديالك. الامنية ديالي. ودابا الامنية كيفاش ديالي تحسي براسك؟ والامنية ديال الاب ديالي والام ديالي كلهم كانوا كيتمناوني نكون ناخذ شي منصب.